السيد الرب الإله ضابط الكل، أبو ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، الذي من قبل الصليب نزل إلى الجحيم ورد بني آدم وبني إلى الفردوس، ودفننا معه بموته أبطل عز الموت، وفي ثالث يوم قام من الأموات. مريم المجدلية وكلم كذا قائلا: اعلم إخوتي أن يذهبوا إلى الجليل، هناك يرونني. رئيس الملائكة نزل من السماء ودحرج الحجر عن فم القبر، وبشر النسوة حاملات الطيب قائلا: خريستوس من بين الأموات، بالموت داس الموت، والذين في القبور أنعم لهم بالحياة الأبدية، ونفخ في وجه تلاميذه القديسين ورسله الأطهار قائلا: اقبلوا الروح القدس، من غفرتم لهم خطاياهم غفرت لهم، ومن أمسكتم عليهم أمسكت. من أجل هذا نسألك يا سيدنا، طهرنا من كل رياء، لكي بقلب طاهر ندعو بدالة بغير خوف أن نطلب إليك يا الله الآب القدوس الذي في السماوات، ونقول